أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فهذا الدرس السابع في شرح كتاب العلل الصغير للإمام الترمذي رحمه الله تعالى. قال الإمام الترمذي أبو عيسى: أخبرني محمد بن موسى بن حزام قال: سمعت يزيد بن هارون يقول: لا يحل لأحد أن يروي عن سليمان بن عمرو النخعي الكوفي. نعم، قوله أخبرني محمد بن موسى هذا خطأ في بعض النسخ. الصواب أخبرني موسى بن حزام، وهو موسى بن حزام الترمذي أبو عمران نزيل بلخ، وثقه النسائي وابن حبان، وقال في أول أمره ينتحل الإرجاء، ثم أغاثه الله بأحمد بن حنبل فانتحل السنة وذب عنها، وقمع من خالفها مع لزوم الدين إلى أن مات، وتوفي رحمه الله تعالى سنة 250 هجريا. وممن روى عنه الإمام البخاري أخرج له مقرونا بغيره، وأيضا أخرج له الترمذي والنسائي. قال رحمه الله تعالى: سمعت يزيد بن هارون بن زاذي، وقيل ابن زاذان بن ثابت السلمي مولاهم أبو خالد الواسطي، قيل أن أصله من بخارى، أحد الأعلام. قال أحمد: حافظ متقن. وقال ابن المديني: ما رأيت أحفظ منه. وقال العجلي: ثبت متعبد. قال عن نفسه: ما دلست قط إلا في حديث واحد فما بورك فيه. وتوفي رحمه الله تعالى سنة 206 هجريا. وممن أخذ عنه ابن حنبل وابن راهويه رحمهم الله تعالى. قال الحافظ الإمام ابن رجب: قال سليمان هو أبو داود النخعي. نعم، عندما قال عن سليمان بن عمرو النخعي قال: سليمان هو أبو داود النخعي، وهو مشهور بالكذب ووضع الحديث. وقال أحمد: كان كذابا، سئل شريك عنه فقال: ذاك كذاب النخع. قال قتيبة: هو معروف بالكذب، ونسبه إلى الوضع أحمد وإسحاق ويحيى وغيرهم. قال ابن عدي: أجمعوا على أنه يضع الحديث. نعم. قال الإمام الترمذي أبو عيسى: حدثنا محمود بن غيلان حدثنا أبو يحيى الحماني قال: سمعت أبا حنيفة يقول: ما رأيت أحدا أكذب من جابر الجعفي ولا أفضل من عطاء بن أبي رباح. نعم. أما قوله حدثنا محمد بن غيلان هو العدوي مولاهم أبو أحمد المروزي نزيل بغداد، هو الإمام الحافظ الحجة من أئمة الأثر، توفي رحمه الله تعالى في سنة 239 هجريا. وقيل بعد ذلك أخذ عنه الجماعة سوى أبي داود. عندما يقال الجماعة يقصد به أصحاب الكتب الستة: الصحيحين وأبي داود والترمذي وابن ماجة والنسائي رحمهم الله تعالى. قال أبو يحيى الحماني: أما أبو يحيى الحماني عندما قال حدثنا أبو يحيى الحماني هو عبد الحميد بن عبد الرحمن الحماني أبو يحيى الكوفي، صدوق يخطئ، رمي بالإرجاء، فقال عنه أبو داود: داعية إلى الإرجاء. فقال النسائي: ليس بالقوي. توفي رحمه الله تعالى سنة 202 هجرية، وهو صاحب أبي حنيفة. وممن أخذ عنه أبو بكر بن أبي شيبة وعثمان بن أبي شيبة رحمهم الله تعالى.
أما الإمام أبو حنيفة هو النعمان بن ثابت هو النعمان بن ثابت التيمي الكوفي، هو الإمام فقيه الملة، عالم العراق، مولى بني تيم بن ثعلبة، فقيه أهل العراق، وقيل إنه من أبناء فارس. رأى أنس بن مالك وتوفي في سنة 150 هجريا. وممن أخذ عنه عبد الرزاق الصنعاني ويزيد بن هارون ويزيد بن زريع رحمهم الله تعالى. وأما الجعفي هو جابر بن يزيد بن الحارث بن عبد يغوث بن كعب الجعفي أبو عبد الله، ويقال أبو يزيد ويقال أبو محمد الكوفي، ضعيف رافضي من أكبر علماء الشيعة، يؤمن بالرجعة، تركه الحفاظ وشد شعبة ووثقه، وصفه الثوري والعجل بالتدليس. توفي سنة 127 وقيل 132 هجريا. وممن أخذ عنه السفيانان وإسرائيل بن يونس وزهير بن حرب وشعبة، أخذوا عنه مع ضعفه، ومع ذلك حذروا من بدعته. وأما عطاء بن أبي هو أسلم، هو ابن أبي رباح أسلم القرشي الفهري أو الجمحي مولاهم، أبو محمد المكي. وقال أبو عبيد الآجري عن أبي داود: كان عطاء بن أبي رباح أبوه نوبي، وكان يعمل المكاتل، وكان عطاء أعور أشل أفطس أعرج أسود، ثم عمي بعد ذلك. وعطاء قطعت يده مع ابن الزبير رضي الله عنه، وهو ثقة فقيه فاضل، لكنه كثير الإرسال، وقيل تغير بآخره ولم يكثر ذلك منه. وانتهت فتوى أهل مكة إليه وإلى مجاهد في زمانهما رحمهم الله تعالى. توفي عطاء سنة 144 هجريا. وممن أخذ عنه أيوب السختياني رحمه الله تعالى. نعم. قال أبو عيسى الترمذي: وسمعت الجارودي يقول سمعت وكيع يقول لولا جابر الجعفي لكان أهل الكوفة بغير حديث، ولولا حماد لكان أهل الكوفة بغير فقه. هذا الأثر موجود في بعض النسخ دون بعض. قوله سمعت الجارود، سمعت الجارود هو الجارود بن معاذ السلمي أبو داود، ويقال أبو معاذ الترمذي، وثقه النسائي وأبو حاتم، وقال النسائي إلا أنه يميل إلى الإرجاء. توفي سنة 244 هجريا. وممن أخذ عنه النسائي والترمذي. وممن يسمى بالجارود ابن أبي سبرة، وهو ابن سبرة الهذلي، توفي 120 هجريا وهو صدوق. وأيضا الصحابي الجليل يسمى الجارود العبدي، اسمه بشر بن المعلى رضي الله عنه. وأما جابر الجعفي مع سوء مذهبه إلا أنه كان صاحب حديث. قال معل بن منصور الرازي: قال لي أبو معاوية: كان سفيان وشعبة ينهياني عن جابر الجعفي، وكنت أدخل عليه فأقول: من كان عندك؟ فيقول: شعبة وسفيان. وقال الإمام الترمذي عن محمد بن بشار: سمعت عبد الرحمن بن مهدي يقول: ألا تعجبون من سفيان بن عيينة؟ فقد تركت جابر الجعفي لقوله لما حكى عنه أكثر من 1000 حديث، ثم هو يحدث عنه. نعم. وفي هذا فيه بيان على أن العلماء من أهل الحديث، وربما يضعفون الشخص ويروون عنه. وقال أبو أحمد بن عدي: له حديث صالح، وقد روى عنه الثوري الكثير مقدار 50 حديثا، وشعبة أقل رواية عنه من الثوري، وقد احتمله الناس ورووا عنه، وعامة ما قذفوا به أنه كان يؤمن بالرجعة، ولم يختلف أحدا في الرواية عنه، وهو مع هذا كله أقرب إلى الضعف منه إلى الصدق. وقال أبو نعيم عن سفيان الثوري: إذا قال جابر حدثنا وأخبرنا فذاك،
وقال عبد الرحمن بن مهدي عن سفيان: كان جابر ورعا في الحديث، ما رأيت أورع في الحديث منه. وقال إسماعيل بن علي عن شعبة: جابر صدوق في الحديث. وقال يحيى بن أبي بكير عن شعبة: كان جابر إذا قال حدثنا وسمعت فهو من أوثق الناس. وقال يحيى بن أبي بكير أيضا عن الزهري بن معاوية: كان إذا قال سمعت أو سألت فهو من أصدق الناس. وأما حماد بن أبي سليمان عندما قال: ولولا حماد لكان أهل الكوفة بغير حديث، قال: لولا جابر الجعفي لكان أهل الكوفة بغير حديث. هذا كلام الإمام الترمذي. ولولا حماد لكان أهل الكوفة بغير فقه. نعم. أما حماد بن أبي سليمان مسلم الأشعري مولاهم أبو إسماعيل الكوفي الفقيه مولى أبي موسى، وقيل مولى إبراهيم بن أبي موسى، هو إمام مجتهد رمي بالإرجاء. وقال عبد الرحمن بن أبي حاتم: حدثنا أبو سعيد الأشج قال حدثنا ابن إدريس قال أخبرنا الشيباني عن عبد الملك بن إياس قال: سألت إبراهيم: من نسأل بعدك؟ إبراهيم النخعي رحمه الله تعالى. سألت إبراهيم وهو النخعي: من نسأل بعدك؟ قال: حماد. وقال أيضا: حدثنا أبي قال حدثنا خلاد بن خالد المقرئ قال حدثنا أبو كدينة عن مغيرة قال: قلت لإبراهيم: إن حمادا قد قعد يفتي. قال: وما يمنعه أن يفتي؟ وعن أحمد بن سنان الواسطي قال: حدثنا أبو عبد الرحمن المقرئ قال حدثنا ورقاء عن مغيرة قال: لما مات إبراهيم معنى النخعي جلس الحكم أصحابه إلى حماد حتى أحدث ما أحدث. قال المقرئ يعني أحدث الإرجاء. توفي حماد سنة 120 هجريا أو قبلها. وممن أخذ عنه الإمام النعمان أبو حنيفة رحمه الله تعالى. قال ابن رجب: وما ذكره وكيع غلو غير مقبول. عندما قال وكيع لولا جابر الجعفي لكان أهل الكوفة بغير حديث، ولولا حماد لكان أهل الكوفة بغير فقه. قال ابن رجب رحمه الله تعالى: وما ذكره وكيع غلو غير مقبول. فأين إسحاق السبيعي؟ إسحاق أي السبيعي، وهو توفى 129. والأعمش هو سليمان بن مهران، هو توفى 147 أو 48. ومنصور هو ابن المعتمر، وهو توفى 132. فأين هؤلاء وغيرهم من أهل الثقة والصدق والأمانة من المحدثين؟ قال: وأين إبراهيم؟ معنى إبراهيم أي إبراهيم بن يزيد النخعي، توفي سنة 96. نعم. وهناك من سمي بإبراهيم النخعي، وهو إبراهيم بن سويد النخعي الكوفي الأعور. وأين إبراهيم وغيره من أهل الفقه والعلم؟ وإسقاط هذا من الكتاب أولى مع أن الترمذي قد ذكره في غير هذا الموضع من كتابه أيضا. فها هنا ابن رجب رحمه الله تعالى أنكر على وكيع عندما قال: لولا جابر الجعفي لكان أهل الكوفة بغير حديث. فذكر ابن رجب أن من المحدثين كثر في زمن جابر، وذكر منهم الثلاثة. وكذلك قوله: لولا حماد لكان أهل الكوفة بغير فقه. قال: فأين إبراهيم النخعي؟ نعم. وقد علمنا مما سبق أن إبراهيم النخعي عندما توفى رحمه الله تعالى أوكل الفتوى إلى حماد بن أبي سليمان، فكان يجتمعون إليه حتى أنكروا عليه الإرجاء فذهبوا من مجلسه. قال الإمام الترمذي رحمه الله تعالى: قال: وسمعت أحمد بن الحسن يقول: كنا عند أحمد بن حنبل فذكروا من تجب عليه الجمعة،
فذكروا فيه عن بعض أهل العلم من التابعين وغيرهم. فقلت الحسن أحمد بن الحسن قال فقلت فيه عن النبي صلى الله عليه وسلم، فقال على النبي صلى الله عليه وسلم؟ قلت نعم. يعني فأخبر أحمد بن الحسن الإمام أحمد أن له رواية عن النبي صلى الله عليه وسلم في ذلك. فقال أحمد بن الحسن حدثنا حجاج بن نصير حدثنا ابن المبارك، قال حدثنا أحمد بن الحسن حدثنا حجاج بن نصير حدثنا ابن المبارك بن عباد عن عبد الله بن سعيد المقبري عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الجمعة على من آواه الليل إلى أهله. فغضب أحمد بن حنبل وقال: أستغفر ربك أستغفر ربك. نعم. فأحمد بن الحسن بن جندب الترمذي هو أبو الحسن صاحب أحمد بن حنبل، رحال طواف، طاف الشام ومصر والعراق والحجاز، هو الإمام الحافظ المجود الفقيه، توفي سنة 250 هجريا، وممن أخذ عنه الإمام البخاري والترمذي. أما قوله حدثنا أحمد بن الحسن هذا خطأ من بعض النسخ، الصواب قلت نعم حدثنا نصير حدثنا حجاج بن نصير، هذا هو الصواب. فحجاج بن النصير هو الفساطيط القيسي أبو محمد البصري، وهو ضعيف يقبل التلقين. قال أبو حاتم منكر الحديث ضعيف الحديث، ترك حديثه، كان الناس لا يحدثون عنه. توفي في سنة 213 أو 214 هجريا. نعم. قوله المبارك بن عباد هذا كذلك خطأ من بعض النسخ، الصواب هو معارك بن عباد، ويقال ابن عبد الله العبدي القيسي البصري. وقال البخاري لم يصح حديثه، وقال أبو زرع واهي الحديث، وقال أبو حاتم أحاديثه منكرة، وقال الدارقطني ضعيف الحديث. وعبد الله بن سعيد بن أبي سعيد كيسان المقبري أبو عباد الليثي مولاهم المدني، قال أبو عمرو قال عمرو بن علي كان يحيى بن سعيد وعبد الرحمن بن مهدي لا يحدثان عنه، يعني لا يحدثان عن عبد الله بن سعيد بن أبي سعيد. وقال أبو قدامة عن يحيى بن سعيد: جلست إلى عبد الله بن سعيد بن أبي سعيد مجلسا فعرفت فيه يعني الكذب. وقال أبو طالب عن أحمد بن حنبل: منكر الحديث متروك الحديث. نعم. وأما والده هو سعيد بن أبي سعيد كيسان المقبري، هو أبو سعيد المدني. وقال أبو حاتم عنه صدوق. وقال الواقدي كان قد كبر حتى اختلط قبل موته ب4 سنين، توفي في سنة 120 هجرية. نعم. قال الإمام أبو عيسى رحمه الله تعالى وهو الترمذي: وإنما فعل هذا أحمد بن حنبل لأنه لم يصدق هذا عن النبي صلى الله عليه وسلم لضعف إسناده، لأنه لم يعرفه عن النبي صلى الله عليه وسلم. والحجاج بن نصير يضعف في الحديث، وعبد الله بن سعيد المقبري ضعفه، ويحيى بن سعيد القطان جدا في الحديث. نعم. فنذكر الآن كلام الإمام ابن رجب رحمه الله تعالى في هذا. قال ابن رجب: فكل من روى عنه حديث ممن يتهم ويضعف لغفلته ولكثرة خطئه، ولا يعرف ذلك الحديث إلا من حديثه، فلا يحتج به. هذه حكاية عن أحمد بن الحسن عن أحمد بن حنبل، قد ذكرها الإمام الترمذي أيضا في كتابه الجمعة، وسبق ذكر هذا الحديث هناك وبيان ضعفه. وفيه 3 من الضعفاء: حجاج بن نصير الفساطيطي، ومعارك بن عباد، وعبد الله بن سعيد المقبري وهو أبو عباد، وقد سبق ذكره. وذكر حجاج أيضا ومعارك في الكتاب في غير موضع. وكان الثوري يروي عن أبي عباد هذا ويقول: استبان لي كذبه في مجلس. وكان يحيى وعبد الرحمن لا يحدثان عنه. وقال يحيى بن معين: لا يكتب حديثه. وقال البخاري: تركوه. وأما ما ذكره الإمام الترمذي أن الحديث إذا انفرد به من هو متهم بالكذب أو من هو ضعيف في الحديث لغفلته وكثرة خطئه ولم يعرف ذلك الحديث إلا من حديثه فلا يحتج به،
فمراده أنه لا يحتج به في الأحكام الشرعية والأمور العلمية، وإن كان قد يروى حديث بعض هؤلاء في الرقائق والترغيب والترهيب، فقد رخص كثير من الأئمة في رواية الأحاديث الرقاق ونحوها عن الضعفاء منهم ابن مهدي وأحمد بن حنبل. وقال رواد بن الجراح: سمعت سفيان الثوري يقول: لا تأخذوا هذا العلم في الحلال والحرام إلا من الرؤساء المشهورين بالعلم الذين يعرفون الزيادة والنقصان، ولا بأس بما سوى ذلك من المشايخ. قال ابن أبي حاتم: حدثنا أبي قال قيل لعبد الرحمن قال ابن أبي حاتم: حدثنا أبي عبدة قيل لابن المبارك وروى عن رجل حديثا فقيل هذا رجل ضعيف، فقال: يحتمل أن يروى عنه هذا القدر أو مثل هذه الأشياء. قلت لعبدة: مثل أي شيء كان؟ قال: في أدب، في موعظة، في زهد. وقال ابن معين في موسى بن عيينة يكتب في حديثه الرقاق. وقال ابن عيينة: لا تسمعوا من بقية، وما كان فيه من سنة واسمعوا منه ما كان في ثواب وغيره. وقال أحمد في ابن إسحاق: يكتب عنه المغازي وشبهها. وقال ابن معين في زياد البكاء: لا بأس به في المغازي، أما في غيره فلا. وإنما يروي في الترغيب والترهيب والزهد والآداب أحاديث أهل الغفلة الذين لا يتهمون بالكذب، فأما أهل التهمة فيطرح حديثهم. كذا قال ابن أبي حاتم وغيره. وظاهر ما ذكره مسلم في مقدمة كتابه يقتضي أنه لا تروى أحاديث الترغيب والترهيب إلا عمن تروى عنه الأحكام. نعم. قال أبو عيسى الترمذي: فكل من روى عنه حديث ممن يتهم أو يضعف لغفلته وكثرة خطأه ولا يعرف ذلك الحديث إلا من حديثه فلا يحتج به. وقد روى غير واحد من الأئمة عن الضعفاء وبينوا أحوالهم للناس. قال الترمذي: حدثنا إبراهيم بن عبد الله بن المنذر الباهلي حدثنا يعلى بن عبيد قال لنا سفيان الثوري: اتقوا الكلبي. قيل له: فإنك تروي عنه. فقال: أنا أعرف صدقه من كذبه. نعم. جاء في بعض النسخ حديث إبراهيم بن عبد الله بن المنذر الباهلي بن عبيد قال لنا سفيان الثوري، وهذا هو خطأ، والصواب كما مر معنا هو: حدثنا إبراهيم بن عبد الله بن المنذر الباهلي حدثنا يعلى بن عبيد قال لنا سفيان الثوري. نعم. فإبراهيم بن عبد الله بن المنذر الباهلي هو الصنعاني، قال ابن حجر: مستور الحديث. ويعلى بن عبيد بن أبي أمية الإيادي، ويقال الحنفي، مولاهم أبو يوسف الطنافسي الكوفي، أخو محمد وعمر وإبراهيم. نعم. وأما يعلى بن عبيد بن أبي أمية الإيادي ويقال الحنفي، مولاهم أبو يوسف الطنافسي الكوفي، أخو محمد وعمر وإبراهيم. قال عثمان بن سعيد الدارمي عن يحيى بن معين: ضعيف في سفيان، ثقة في غيره. وقال أحمد بن الخليل القومسي عن أحمد بن عبد الله بن يونس: ما رأيت أفضل من يعلى بن عبيد، ما يستثنى الثوري، وما رأيت أحدا يريد بعلمه الله عز وجل إلا يعلى بن عبيد. توفي سنة 209 هجرية. وأما محمد بن السائب بن بشر، نعم، عندما قال الكلبي قال لنا سفيان: اتقوا الكلبي. فالكلبي هو محمد بن السائب بن بشر بن عمرو بن الحارث الكلبي أبو النضر الكوفي النساب المفسر. قال الليث بن أبي سليم بالكوفة: كذابان، الكلبي والسدي، يعني محمد بن مروان. وقال عبد الواحد بن غياث عن ابن مهدي: جلس إلينا أبو جزء على باب أبي عمرو ابن العلاء فقال: أشهد أن الكلبي كافر. قال فحدثت بذلك يزيد بن زريع فقال: سمعته يقول: أشهد أنه كافر. قال: فماذا زعم؟
قال سمعته يقول كان جبريل يوحي إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فقام النبي صلى الله عليه وسلم لحاجة وجلس علي فأوحى إلى علي. قال يزيد أنا لم أسمعه يقول هذا، ولكني رأيته يضرب على صدره ويقول أنا سبائي أنا سبائي. قال أبو جعفر العقيلي هم والسبائية هم صنف من الرافضة أصحاب عبد الله بن سبأ. وقال واصل بن عبد الأعلى حدثنا محمد بن فضل عن مغيرة عن إبراهيم أنه قال لمحمد بن السائب ما دمت على هذا الرأي لا تقربنا، وكان مرجئا توفي في 146 هجريا. وممن أخذ عنه السفيانان وشعبة وابن المبارك أخذوا عنه مع ضلال مذهبه، فأخذوا عنه في الرواية وحذروا من كذبه ومن عقيدته. وقال الإمام الترمذي رحمه الله تعالى قال وأخبرني محمد بن إسماعيل حدثني يحيى بن معين حدثني عفان عن أبي عوانة قال لما مات الحسن البصري اشتهيت كلامه فتتبعته عن أصحاب الحسن فأتيت به أبان بن أبي عياش فقرأه علي كله عن الحسن فما أستحل أن أروي عنه شيئا. نعم. فقوله حدثني محمد بن إسماعيل هو الإمام البخاري رحمه الله تعالى صاحب الصحيح والتاريخ. قال حدثني يحيى بن معين هو يحيى بن معين بن عون وقيل بن غياث بن زياد المري الغطفاني أبو زكريا البغدادي الحافظ مولى غطفان الحافظ إمام المحدثين، توفي سنة 158 هجرية. أخذ عنه الإمام البخاري ومسلم وأبو داود وأحمد بن حنبل رحمهم الله تعالى. وأما عفان هو ابن مسلم بن عبد الله الباهلي أبو عثمان الصفار البصري، توفي بعد 219 هجريا. وممن أخذ عنه الإمام البخاري رحمه الله تعالى. وأما أبو عوانة هو الوضاح بن عبد الله اليشكري أبو عوانة الواسطي البزاز مولى يزيد بن عطاء بن يزيد اليشكري، ويقال الكندي مشهور بكنيته الحافظ، توفي سنة 175 أو 176. وممن أخذ عنه قتيبة بن سعيد. وأما أبان بن أبي عياش فهو فيروز، ويقال دينار البصري أبو إسماعيل العبدي مولى عبد القيس متروك الحديث، توفي سنة 140. نعم. قال الإمام الترمذي رحمه الله تعالى قد روى عن أبان بن أبي عياش غير واحد من الأئمة، وإن كان فيه من الضعف والغفلة ما وصفه أبو عوانة وغيره، فلا تعتبر برواية الثقات عن الناس، لأنه يروى عن أبي سيرين قال عن ابن سيرين قال إن الرجل يروى عن ابن سيرين قال إن الرجل يحدثني فما أتهم ولكن أتهم من فوقه. نعم. وقد روى غير واحد عن إبراهيم النخعي عن عبد الله بن مسعود أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقنت في وتره قبل الركوع. نعم. فأما قوله إبراهيم بن يزيد وهو النخعي، إبراهيم النخعي وهو ابن يزيد بن قيس بن الأسود بن عمرو النخعي أبو عمران الكوفي فقيه أهل الكوفة، أمه مليكة بنت يزيد أخت الأسود، وهو ثقة إلا أنه يرسل كثيرا. قال أحمد بن عبد الله العجلي لم يحدث عن أحد من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وقد أدرك منهم جماعة. ورأى عائشة رؤيا وكان مفتي أهل الكوفة وهو والشعب في زمانهما، وكان رجلا صالحا فقيها متوقيا قليل التكلف، توفي سنة 146 هجريا رحمه الله تعالى. قال الترمذي وروى أبان بن أبي عياش عن إبراهيم النخعي عن علقمة عن عبد الله بن مسعود أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقنت في وتره قبل الركوع هكذا. روى سفيان الثوري عن أبان بن أبي عياش، وروى بعضهم عن أبان بن أبي عياش بهذا الإسناد نحو هذا وزاد فيه. قال عبد الله بن مسعود وأخبرتني أمي أنها باتت عند النبي صلى الله عليه وسلم فرأت النبي صلى الله عليه وسلم قنت في وتره قبل الركوع. نعم. أما
أما علقمة هو ابن قيس بن عبد الله بن مالك النخعي أبو شبل الكوفي، عم الأسود بن يزيد وعبد الرحمن بن يزيد وخال إبراهيم النخعي، توفي بعد 60 أو بعد 70 هجرية. قال أبو عيسى رحمه الله تعالى هو الترمذي: وأبان بن أبي عياش وإن كان قد وصف بالعبادة والاجتهاد، فهذه حالة في الحديث والقوم كانوا أصحاب حفظ، فرب رجل وإن كان صالحا لا يقيم الشهادة ولا يحفظها، فكل من كان متهما في الحديث بالكذب أو كان مغفلا يخطئ الكثير، فالذي اختاره أكثر أهل الحديث من الأئمة ألا يشتغلوا بالرواية عنه. ألا ترى أن عبد الله بن المبارك حدث عن قوم من أهل العلم، فلما تبين له أمرهم ترك الرواية عنهم. نعم. قال: وأخبرني موسى بن حزام قال: سمعت صالح بن عبد الله يقول: كنا عند أبي مقاتل السمرقندي، فجعل يروي عن عون بن أبي شداد الأحاديث الطوال الذي كان يرويها في وصية لقمان وقتل سعيد بن جبير وما أشبه هذه الأحاديث. فقال له ابن أخي أبي مقاتل: يا عم، لا تقل حدثنا عون، فإنك لم تسمع هذه الأشياء. قال: يا بني، هو كلام حسن. قال: وسمعت يا الجارود يقول: كنا عند أبي معاوية، فذكر له حديث أبي مقاتل عن سفيان الثوري عن الأعمش عن أبي ظبيان قال: سئل عن كور الزنابير، قال: لا بأس، هو بمنزلة صيد البحر. فقال أبو معاوية: ما أقول إن صاحبكم كذاب، ولكن هذا الحديث كذب. نعم. فأما موسى بن حزام هو الترمذي أبو عمران نزيل البلخ، وقد مر معنا. وأما صالح بن عبد الله هو ابن ذكوان أبو عبد الله الترمذي، سكن بغداد، صدوق، وكان صاحب حديث وسنة وفضل، وممن كتب وجمع، توفي سنة 231. وليس هذا بصالح بن محمد الترمذي، ذاك مرجئ دجال من الدجاجلة. وأما أبو مقاتل فهو السمرقندي. قال ابن حجر: مقبول، ولكن فيه ما فيه كما بينها هنا. وأما عون بن أبي هو ابن أبي شداد العقيلي، وقيل العبد أبو معمر البصري، واختلف في ضعفه. قال أبو داود في رواية واختلف في ضعفه أبو داود في رواية ووثقه يحيى. نعم. وأما محمد بن خازم هو التميمي السعدي، وأما أبو معاوية الضرير. أما أبو معاوية الضرير فهو محمد بن خازم التميمي السعدي أبو معاوية الضرير الكوفي الحافظ، ثبت في حديث الأعمش، وقد رمي بالإرجاء، توفي سنة 295 هجرية. وأما حسين فهو ابن جندب بن عمرو. نعم. أما أبو ظبيان الذي يروي عن علي بن أبي طالب فهو حسين بن جندب بن عمرو بن الحارث بن وحشي بن مالك بن ربيعة أبو ظبيان الكوفي، توفي سنة 90. هذا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وجزاكم الله خير.